السيارة الألمانية ستدخل السوق الإفريقية من باب الجزائر بعد التوقيع على بروتوكول اتفاق بين مجموعة فولكسفاغن والمجمع سوفاك الجزائري، ليتحول هذا الأخير على إثرها من التسويق إلى التركيب والتصنيع بعد إنشاء وحدة لتركيب السيارات بغليزان بقيمة استثمار قدرت ب 170 مليون يورو. Depuis 2 ans et demi, au sein du gouvernement, sous l'autorité de son Excellence le Président de la République, M. Abdelaziz Bouteflika, j'ai eu un objectif central, concrétiser l'ambition de réindustrialiser le pays pour diversifier notre économie et restaurer sa compétitivité afin de nous positionner à l'international. Redevenir compétitif dans le continent et dans la Méditerranée, voilà ce que nous ambitionnons de faire. الصفقة التاريخية ستسمح في المرحلة الأولى بإنتاج 4 نماذج من السيارات والمتمثلة في غولف، إبيزا، أوكتافيا وكادي بمعدل 100,000 سيارة سنويا، على أن يتم في مرحلة ثانية الرفع من قدرة الإنتاج تلبية لطلبات الأسواق الإفريقية، وستخرج أول سيارة من نوع غولف من المصنع شهر جوان 2017. تطمح مجموعتنا فولكسفاغن من خلال هذا الاتفاق إلى تركيب سيارات بنفس مقاييس الجودة والنوعية التي نعمل عليها في كل مصانعنا عبر العالم، وسنضمن المرافقة التقنية وتكوين العمال، كما سندعم الجزائر كشريك مهم في دفع قدراته الإنتاجية إلى 100 سيارة يوميا مع آفاق 2020. C'est un moment historique dans toute la région MENA où le groupe Volkswagen s'installe pour la première fois dans son histoire. Certes, aujourd'hui, nous répondons à une ambition nationale qui est celle de produire des véhicules pour répondre à la demande des clients algériens, mais nous sommes convaincus et même déterminés à franchir d'autres étapes plus importantes. الشراكة الأولى من نوعها إفريقيا تعد قيمة مضافة للاقتصاد الجزائري. Il est à un objectif sur les 5 ans à 100 000 véhicules, avec un taux d'intégration qui évoluera de 15, avec une étape intermédiaire jusqu'à 40. Et les emplois à peu près directs, c'est 1400 emplois. Et bien sûr, les emplois indirects qu'on espère à travers toutes les grappes de PME qui vont venir s'implanter autour, vont nous permettre de créer encore beaucoup d'emplois et dans une première étape. وعلى إثر هذا الاتفاق تكون الجزائر قد قطعت أشواطا كبيرة لتصبح من أكبر المصنعين للسيارات إفريقيا. وفي مستهل هذا الحفل تم عرض شريط مؤسساتي سلط الضوء على أهم المراحل المسطرة ضمن مخطط تسريع التنمية الصناعية في شقه المرتبط بصناعة السيارات. Pour nourrir l'avenir, il a suffi d'une graine, une volonté. La volonté de voir le Maroc, par son industrie, émerger et prospérer. Avoir semé cette graine donne aujourd'hui à apprécier notre potentiel de croissance grâce à une industrie mieux structurée, mieux intégrée, mieux adaptée à la mondialisation des marchés. Aujourd'hui, l'écosystème automobile est plus que jamais une communauté de destin stratégique dont l'Alliance développe de la valeur, de l'innovation pour le secteur automobile, de l'expertise pour tous les écosystèmes, de la qualification, de l'emploi pour plus de bien-être pour tous les Marocains. Cette volonté accélère le progrès et construit notre prospérité hier, aujourd'hui et demain. Plan d'accélération industrielle, accélérons le progrès.
وأوضح وزير الصناعة والتجارة والاستثمار والاقتصاد الرقمي مولاي حفيظ العلمي في معرض تقديم لهذا المشروع الكبير بين يدي جلالة الملك أن إحداث مركب ثاني لصناعة السيارات بالمغرب هو تجل جديد للثقة التي تحظى بها المملكة، مشيرا إلى أن صناعة السيارات في المغرب ارتقت إلى مستويات نمو مضطردة خلال السنوات الأخيرة، مما جعلها أول قطاع موجه للتصدير في 2014. وترجع هذه الطفرة إلى الإمكانيات البنيوية الكثيرة التي توفرها المملكة، لا سيما استقرارها المؤسساتي والسياسي والماكرو اقتصادي، وانفتاحها على الخارج من خلال مختلف اتفاقيات التبادل الحر الموقعة والإصلاحات المهيكلة المنفذة من أجل تحسين مناخ الأعمال. وقال في هذا الصدد إن هذه الإمكانيات تشمل أيضا تطوير عرض نوعي وجذاب يقوم على إحداث بنية استقبال ذات جودة كالمناطق الصناعية المندمجة بتكاليف تنافسية وربط لوجستي سككي وسيار ومينائي وجوي جيد، إلى جانب استراتيجية تكوينية مجددة وبراغماتية قوامها التكوين في مهن صناعة السيارات. وأكد السيد الوزير بعد تذكير باختيار العديد من مصنعي تجهيزات السيارات والمناولين ذوي الصيت العالمية الاستقرار بالمغرب أن مخطط تسريع التنمية الصناعية الذي تم إطلاقه في أبريل 2014 جاء لتعزيز هذا الزخم، وجعل المغرب قاعدة لصناعة السيارات بارزة وذات جاذبية في أعين رواد هذه الصناعة. وأوضح مولاي حفيظ العلمي أن استقرار المصنع الجديد PSA بيجو سيتروين بالمغرب سيمكن من مضاعفة معدل اندماج قطاع صناعة السيارات بالمغرب لينتقل من 40% إلى 80%، ومن خلق 4500 منصب شغل مباشر و20,000 منصب شغل غير مباشر، موضحا أن هذه الوحدة الصناعية ستمكن عند الشروع في استغلالها من إنتاج 200,000 سيارة و200,000 محرك سنويا. وأوضح بأن هذا المشروع الذي تطلب استثمارات قدرت ب6 ملايير درهم سيمكن فضلا عن ذلك من تخصيص جزء من الإنتاج للتصدير يهم مكونات وأجزاء السيارات بحجم مليار أورو سنويا، إضافة إلى إحداث وحدة للبحث والتنمية تشغل 1500 مهندس وتقني عالي. وتابع أن استقرار مجموعة بيجو سيتروين الذي يأتي بعد مجموعة رونو سيشكل حافزا لتنمية جديدة للقطاع برمته من مقاولات كبرى ومقاولات صغرى ومتوسطة ومقاولات صغيرة جدا ومقاولات التشغيل الذاتي، موضحا أن هذا المصنع الجديد المزمع تشغيله سيبلغ ذروة إنتاجه سنة 2023. سيستقر بالمنصة الصناعية الحرة المندمجة أتلانتيك فريزون، والتي تشكل بيئة تقترح على المستثمرين عرضا من الخدمات المتكاملة، ويتوفر على ميزتين أساسيتين وهما سهولة الولوج التي تسهل عمليتي التموين والتصدير، وحوض للتشغيل ذي جودة عالية. وأبرز وزير التجارة والصناعة والاستثمار والاقتصاد الرقمي مولاي حفيظ العلمي أن PSA بيجو سيتروين التي تحظى بسمعة كبيرة في المملكة تغير اليوم وضعها بالانتقال من مستورد إلى مصنع كامل يطمح إلى تزويد السوق الوطنية وكذا أسواق إفريقيا والشرق الأوسط انطلاقا من المغرب. وأبرز السيد الوزير بأن هذا المشروع الجديد سيساهم في بروز قطب صناعي جديد بامتياز بمنطقة الغرب شرارد بن حسن، محدث للثروة وللقيمة المضافة، وسيشجع على تنمية متوازنة ومستدامة بالجهة. وخالص السيد الوزير في ختام كلمته أمام جلالة الملك حفظه الله إلى التأكيد على أهمية هذا المشروع الكبير ببلادنا، والذي يعكس الرؤية الاستراتيجية لجلالة الملك في دعم قطاع صناعة السيارات وجعل المغرب قاعدة صلبة وقبلة استثمارية بامتياز على الصعيدين الإفريقي والعالمي. من جانبه أكد رئيس المكتب المديري لمجموعة PSA بيجو سيتروين السيد كارلوس أنطونيس تافاريس أن المصنع المزمع إنجازه بالقنيطرة والذي سيتطلب استثمارات بقيمة 6 ملايير درهم سيأتي لاستكمال الترسانة الصناعية للمجموعة عبر العالم. وأوضح السيد تافاريس أن اختيار المغرب لإنشاء مصنع للإنتاج تابع للمجموعة ليس بالصدفة، مشيرا إلى أن المملكة تتوفر على الكثير
من المؤهلات السياسية والسوسيو اقتصادية والتجارية والجغرافية التي تحكمت في هذا الاختيار. وأضاف السيد تافاريس أن هذا المركب الصناعي الذي تقدر طاقته الإنتاجية ب200,000 سيارة و200,000 محرك في السنة، والذي يندرج في إطار الاندماج الصناعي بين المغرب وفرنسا، سيمكن مجموعة PSA بيجو سيتروين الحاضرة في 160 بلدا من ولوج العديد من الأسواق في منطقة إفريقيا والشرق الأوسط بكيفية فعالة وتطوير منتوجات ملائمة. وأوضح أن هذا المصنع سينتج سيارات تستجيب لانتظارات الزبناء المغاربة ونظرائهم في المنطقة. وحسب السيد تافاريس فإن هذا المشروع الاستراتيجي الذي سينطلق العمل به في 2019 سيمكن من إحداث نحو 4500 منصب شغل مباشر و20,000 منصب غير مباشر، مشيرا إلى أنه سيتيح أيضا تطوير قطاع من مستوى عال من خلال توظيف 1500 مهندس وتقني. وخلص إلى اعتبار اختيار المغرب لاحتضان هذا المشروع الكبير لمجموعة PSA بيجو سيتروين لما يتوفر عليه من بنيات تحتية ومناخ جيد للأعمال يشجع على إحداث مثل هذه المشاريع الكبرى الموجهة للإنتاج الداخلي والتصدير بأسواق الشرق الأوسط وإفريقيا. Le professionnalisme et la confiance. Sur ce point, je tiens à souligner l'engagement des équipes marocaines et des équipes de PSA qui a permis de conclure cet accord en quelques mois seulement. La qualité du dialogue et la proactivité ont été exemplaires et nous pouvons être fiers du travail accompli. Je suis convaincu que ce projet automobile, qui scelle notre ambition commune, sera avant tout une belle aventure humaine. Majesté, Mesdames et Messieurs, je vous remercie de votre attention et vous donne rendez-vous pour la cérémonie de la pose de la première pierre de notre usine.